أسباب الشخير أثناء النوم: انسداد الأنف نتيجة التهاب الأنف أو الحساسية. النوم على الظهر يمكن أن يؤدي إلى ارتخاء اللسان وأنسجة الحلق باتجاه الخلف. زيادة الوزن وتراكم الدهون حول الرقبة والحلق. انحراف الحاجز الأنفي يؤدي إلى تضيق مجرى الهواء وصعوبة التنفس. الزوائد الأنفية يمكن أن تعيق تدفق الهواء. مع التقدم في العمر تصبح عضلات الحلق أضعف وأكثر ارتخاء. انقطاع النفس الانسدادي النومي وهو مرتبط بالشخير الشديد. تضخم اللوزتين أو اللحمية خاصة عند الأطفال.